وعيد آخر هي ذكرى مزدوجة تحل وتطفي بظلالها على الجزائريين والجزائريات، عيد استرجاع سيادة الوطنيون والمنتسبون إلى الشعب الولائي، وتحت عملوا بصمت ولا تحتاجون لتكريم وفقط، لأنكم بعلمكم وعملكم ومحبتكم أني سعيد جدا فرح بوجودي معكم معكنا في هذا الحفل البهيج. عقير انكسر لكم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم، نبتغي صيد المعالي، نبتغي رأس الهرم، نقضي ساعات طوال نستقي علم العجم، نستهين كل غار كي نحقق الحلم، إنسان لا نبالي فلنسير للأمل، إن قمة الجبال تستحق لا جرم، سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحل النظم. فضلكم يا والدي عمري حتى اللجم، كل هم قد رصدنا زادكم بالطبع هم، إن كل ما جرينا من جهود كي يزول الألم سوف نحيا. كم عراقيل انكسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم، نبتغي صيد المعالي، نبتغي رأس الهرم، نقضي ساعات طوال نستقي علم العجم، نسل الأمل، إن قمة الجبال